شاء الله ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الأجواء في الرياض. أنا القصيم يرسلوا لي يقولون مطر ومطار معمرة جتنا الحمد لله. حتى الرياض من الصبح أمطار وغيوم. يلا من فضلك، هذا كله من فضل الله، ما له علاقة أنا موجود بالقصيم ولا بالرياض. لا تسقطون اسقاطات ما لها داعي. الله يحييكم، جزاكم الله بالخير. صلوا على النبي، اللهم صل على محمد. بسم الله وعلى بركة الله. اصبر بس عشان ما تشوف في السيارة. الدنيا سردانة. يا رب لك الحمد.